اليوم وصل جزء من الأشياء اللي طالبتهم من ووكر كلوزت، فخليني أشوف، متحمسة شنو اللي وصل لأن طالبة هواي أشياء. يلا نسوي unboxing سوا. طبعا أنا طالبة أشياء الميمي، فما أعرف إذا هاي الأشياء كلها إلي أو أغراض ميمي هم واصلة. يلا بلش افتحي. بتموت على ال unboxing هي، بس هوايتها اذا كل يوم لو ما بتلبسهم، كل يوم بدها تعمل unboxing، كل يوم بدها تعمل unboxing. هاي جيبي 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 عنك. بدك انا اعملها عنك؟ لا. ليش؟ بتساعدك. لأنه أنا بحب. ها، على اساس تعبانه هسا. يا قويتي. وخلي هاي بس. هاي. هات نشوف شو طالبه الصغيره. آه. ها. عرفت. شو؟ مالتك. مالتي؟ اه، جيبي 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 جيبي. أني. يلا يلا. اوه. لا لا، لحظة. هاي. أطلع لك إياها. اديداس، بلشنا بالاديداس. I think هذولي مال اديداس. كلهم يمكن مال اديداس. okay، بس شوفوا الجمال. يعني هي وقتها. بالصيف. هي وقتها. وميمي هواي يحب يلبس هيجي اشياء، فاني شفت لها هاي باديداس. قلت لكم اديداس منزلين اشياء تموت بفوجا، فقلت wow. انه شو اسمه، خليني اطلبها الميمي هاي. هاي وين ما انا بعد جربها ميمي. بالصيف ما بلبس شيء غير هيك قصص. جربها. هيك نجربها. يلا، بكون عملت انت غير شيء. اول شيء خليني اشوفها اذا ال size مالتك. اوه، هيك شفت، قلت لك انه بيلقطوا ال size صح. هاي هو. ايه، شو قلت لك انا؟ اه. اوه wow. عن جد؟ صدق. خليني wow. أصورك. شغله ثانيه هم الك. إيه. اوه، فرجيني، هات لنشوف. كذب. اه، مالتك هاي. مالتي. يو، فرجيني. طلبت شي wow. شوفوا، wow، شوفوا الجمال، عن جد يجننون. عن جد wow. wow. طبعا اني هاي الاشياء ما القاها باديداس اللي عندنا مثلا بالمول او شيء، بس بفوجا لقيتهم. wow، شنو رايك ميمي؟ عن جد بعقده. شنو wow. رأيك؟ صدق اصور بعقده. لكم اياهم وحدهم بوضوح. يلا next. next، يلا. خلينا نشوف شو هيدي الشيش الصغير. هاي الشغلة يمكن لميمي. يا عمري، كل يوم اطلب لك اذا هيك تتحمس. ايه، كل يوم اطلبي لي. ما انا طالبت لك بعد اشي يعني. انت افتحها عنك حبيبي. ولو حبيبتي، كل شيء انا بساعدك، مو كل شيء انا بساعدك. لمين اول قبل لا تطلع؟ شكلها الي. الك؟ الي. لا، الي. إلي؟ اه، ليجنج هيدا. آه. ليجنج مالتي. آه. وين معناتي؟ wow، عن جد wow قماشه. يعني خلص، وقت تجربكم اياه رح تقول لكم 100%. وقت اجربه. طبعا اني احب الليجنجز الاسود وهواية عندي، هسه اريد اجربه. غرامة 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 غرامة. حلو. شيء مو اسمه هسه. ليجنج. تقرا بعدين. يلا يلا. اوه، هي شكلها مالتي. مالتك؟ لا، يمكن مالتي. لا. اه. ها. اسود. ما مالتك. مالتي. أوه. اوه، باعوا هذا شو حلو، باعوا هي شو حلو، باعوا باعوا الاختيار بس الذكي. صح. انا نقيت لك اياها. ايه صح، هي نقيتيها. اوه، هي صيف. ميمي صيف. كثير يحب هاي الاشياء. صيف. هواية، شوفوا، واغلب الشباب يعني يحبوهم. ليه؟ فاذا تردون تطلبون لازواجكم، wow. خطيبكم، حبيبكم، عن جد wow، شوفوا. ليكو. هواي حلوة للصيف. ما تلبسوا غير هو بالصيف من الاخر. عن جد هواي حلوة. wow. مش بس. okay، اخر شيء. هات نشوف. ليش تغزق الاوراق حبيبي؟ فيني انا بفتح لك اياها. اوه، وين ال cup مالتي؟ مالتي. طيب، نشوف ال cup. مالتي، شوفوا، شوف شقد حلوة. wow. wow. عن جد I هواي. love it. عن جد. خليني اشوف بعد هاي، هذا شو؟ Dress. اه، هال dress. شوف بابا شو شو طالبة. قطعته. حلو مع هاي و slippers هذولي. طبعا طالبة لون ثاني اني من الجمال، وطالبة بعد اشياء هواية من اديداس. هواية والصيف اشياء حلوة مولع. عندهم ها. والصيف مولع. والصيف مولع. شنو رأيكم بالاشياء اللي وصلتنا؟ بنات، ال slippers عن جد يموت، يعني لو اشتري مثله ونفس اللون عادي عندي، بس اني طالبة من عنده غير لون، طالبة pink. واريد اشوفكم شغلة. شوفوا شلون هاي اللي ما ادري شنو اسمها، بس المهم فهمتوا قصدي، انه هيك مو قوية على الاجر هيك، ما ادري شو يسموها، طبية، ما اعرف، بس انه شوفوه هيك مو قوية على الاجر. اكو slippers يجون قويين على الاجر، بس اني احب هيك لانه تريح الاجر، فهواية عجبتني هواية.